يعطيك العافية. عمل تعال. شو رأيك؟ قلت لك سيدنا ما بيخفى عليه شيء. أنا قلت لهم بدي أشوف اللي صوروه، بس سيدنا أعتق مني، بده يحضر الفيلم اللي رح ينعرض. حطيت كراسي للكل؟ رايح جيب كرسي إلي، سيدنا الله يخليه قال أنت كمان ملحم. سلمي سلمي جاي؟ بلحقكم. حخلي لك محل حدي، عايزة حدا قلق عليه. تلقي شو؟ راسي إذا انبسطت ورقبتي إذا زعلت. هن بشو أنا بشو؟ بدهم يحضروا الروبورتاج عنا. أنا؟ قلقان. وصلني ايميل اليوم من صاحبي بدبي، كونترا 6 اشهر باختصاصي، بطلع فيه قد 4 سنين هون. بس بعد 6 اشهر شو بعمل؟ عند الامتحان يكرم المرء او يهان. نحن استقبلناكم وقلنا لكم عندكم حرية تصوروا حتى تنقلوا للرأي العام حقيقة ما يجري. اليوم حنشوف شريط حضرته. يلا طب رول. اجري بالكهرباء ملحم. هلا بيجي الموتور سيدنا، 5 ثواني. 1 2 3 4 5. ها؟ ها؟ سليمان ما قلنا غيرك. ها؟ ليه اسمه هيك؟ جويس. سكوت. حاضر ابن عمي. باب الحرية جويس، قري منيح. عم بمزح. صعودا إلى المكان تستقبلك الأزهار، فتعرف أنك متجه إلى محراب الفنون على طريق مفروشة بالورود. أها. الاسم على الباب لا يوحي بالداخل ولا بمن هم في الداخل. وجوه مشرقة تستقبلك بمنتهى الترحاب. حتى تصل إلى أجمل زهرة في المكان. أياماً قضيناها هنا بحرية، بعفوية، فتحوا لنا أبوابهم وقلوبهم من رأس الهرم. يلي بالنسبة لكم شغلته يراقب ويقص ويمنع، طلع لطيف، متفهم، فنان أديب. إلى قاعدة البناء، إلى ملحم المضياف. أهلا وسهلا، تفضلوا. لا ما بيقبل سيدنا. أما الوجه البشوش نجم فكان كل يوم يودعنا. ارجعوا عمو تجدوا ما يسركم. ولا ننسى لميا التي كان تواضعها يمنعها من الظهور، ولكن شهادة رؤسائها تكفي. انت لميا، انت لما بتوصفي بدقة وتجرد. انت بنت عيلة مهذبة أديبة. هيدي أنا عني أنا جويس. عدي. إنها جويس. جويس رائدة في حرية التعبير، تقرأ وتقدر جهود الفنانين. مسلسل بياخد العقل، تاخده واعطيه ال okay. أما الشعار الذي يعتمد عليه الجميع فهو ما عبر عنه رأس الهرم. تنسوا إنه نحن هون حماة الفكر الحر والتعبير والتنوع. تحسنتم. راح اسمح لكم تزورونا قريبا لوقت أطول، بس على شرط هالمرة بدي كمان تضووا على بعض الأغلاط اللي ممكن نوقع فيها. ما في حدا ما بيغلط، ما هيك؟ ونحن ما بنزعل منكم. ليه ما صورتوني أنا عم ختم؟ إذا ما عندكم شيء مرقوا على مكتبي بعدين. لمين رح تفرجوا الفيلم؟ إذا حدا سألكن عني بتقولوا وين صورتوا؟ ما بعرف، مش كتير نظيفة الشغلة، بس ما زال راجعين نبقى منشوف. إذا رجعتوا ما لقيتوني بكون رحت على دبي. شو قولكم؟ بروح أو بلاها؟ شو الشباب؟ طاولين؟ بدنا ننظف ونسكر.